هاي شد روحك مليح. الاسم ديالي الجيلالي، قالوا الجيلالي نعطيوه جلال، بقات الجيلالي وجلال. يا عمري. الشخصية اللي كانت عند الجيلالي سميدة كانت كالأطفال، كأيها الأطفال. الله يبارك است. كانت عندنا ذاك حب الوطن، حب للوطن ديالنا. يرحم باباك. وانا شرف ليا نموت على وطن، والله العظيم شرف ليا نموت ونستشهد على وطني. قلبك عامر بالإيمان. كنت le meilleur tireur ديال الدبابات اخي العزيز. يا والله غا يكذب ويخرط ويزيد ونعرفو مليح. Parce que انايا هاني في الدبابة ديالي وعينيا محطوطين في les appareils de pointage. سبحان الله وبحمده. وبان لي الدبابة ديال l'ennemi، ديال العدو ديالي، جاية عندي. Donc ملي كتكون جاية عندي كندخلها في ديك les appareils de pointage، كيعطيني شحال ديال les millièmes. اي هذا راه عالم كبير متخصص في الالكتروجين تاع الهواء ذاك تاع القبار وال calcaire وال. غادي نسبق لهاد الضربه، الا كان جاي عندي غادي نبوانتيلو في الرجلين باش تجيه في وسط الصدر ديالو، في الكرش ديالو. با با با. وإلا شافني ودار demi-tour بغى يهرب، غادي نبوانتيلو، نحطو في دوك les millièmes، le degré، نحط له ديك ال croix في الراس ديال ديك الدبابه، في الراس الفوق، باش parce que tir court، باش مني يخرج داك الصاروخ، داك الكور اللي عندي، باش مني يمشي كيجي له في وسط الظهر ديالو تتقسم على جوج. ميمتي ميمتي، اش غنديرو ما نديرو؟ ديروا abonner.